ميل يا زلمة، ميل يا زلمة، تعال تعال. تعال. ثريا حبيبتي تعال اقعدي جنبي. ايه خليني هان، هسه بدخل علينا موسى. يا اختي مغطية التلفزيون، ان شاء الله بتقعدي بالحمام عيب على السائل، بدي اشوف. شوف ثاني. هلا. يعطيك العافية يابا. يا زلمة اهلكنا اليوم، صالون زي الملعب، بجوز 3 في 4، 50 قصير تقدرنا بس نضربه وجه خشن. تعال اقعد يا حبيبي. هلكنا. اقعدي هان، اقعدي. يا عمي وقت تحبوا بعض هالكيف. يا جماعة الخير بدي اشوف التلفزيون، ان شاء الله بتقعد بالهند. في خبر يما بدي اقول لك اياه. لا تقوليش ابوي مات، قولي ابوي توفى بس ما مات ابوي. هذا خبر حلو، بس في خبر ثاني احلى منه. اليوم عيد ميلادك، كملت ال45. يا زلمة صرت الواحد انا قصير كد الدنيا، شو بده يقولوا عني في الورشة؟ عامل عيد ميلاد؟ يا زلمة. اي بدي اسوي لك كيكسك. عارفه كيكسك، بدك 200 بيضة و10 كيلو طحين و5 كيلو كربونة وكيكسك بقلعط. المرة الماضية اخذت كلب كيكسك على الورشة، قالوا لي العمال كيكس امك بقلعط. يا زلمة خلينا نفرح فيه، صار عمره 56 سنة، عمره بفرحنا بإشي. وصيت جارتنا تجيب لنا صينية حلبة. إلا الحلبة، الأسبوع الماضي تحممت مية نار ريحتها طلعت مني. تعرفوا يا جماعة الحلبة فيها سر عجيب، ريحتها ولا بتطلع من الحمام. طب روح على الدكان جيب لي بيض وكربون وطحين، روح. أنا بجيب الأغراض وأنت روح خذ عصير يلا. يا زلمة الأسبوع الماضي خضيت، أنا بدي أضل أخض. إيه؟ شو؟ ملعب الصالون 3 باي روح 3 ب6. شو بتسوي يا زلمة؟ خذ. شو بتخذ؟ عصير حلا لعيد الميلاد. انما المرة عملت لك حلبة ريحتها بتفحفح تفحفح. بتعرفي يا اختي هذه الحلبة فيها سر، ريحتها ولا بتطلع من الحمام. خوف الله صار عمرك 61 سنة. لا يا زلمة لا، وصلت شوي يمكن 53. لا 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 ولا لا لا يمكن داخل 54. لا ولا وصلت ل 54، لا يمكن 28 6 يمكن. حلوة. لا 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 ولا وصلت يا زلمة، ولا يمكن خاف الله 30. لا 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 كثير، يمكن 47. لا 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 46 يعني. لا. عيد ميلاد سعيد ابو الموس، وهي احلى كيكسه. كيكسك بقلعط. عقبال ما اشوفك السنة الجاي تارك القصاره وصاير مواسرجي قد الدنيا. اما اليوم كسرنا صالون 3 ب4. خلص يا زلمة، اجانا ضيوف. تفضلي يا حجه تفضلي. كل سنة وانت سالم يا موسى، هي هديتك. سالمة. بتحب واحد عندها اولاد يابا؟ اولادها طولي يابا. الحب اعمى، انا هلا مش شايف بس سامع. لا حول ولا قوة إلا بالله. عيد ميلاد سعيد ومحلى الدار والديرة ونبع الفوار والزينات عن نبع ملي جرار. محلى الدار والديرة ونبع الفوار والزينات عن نبع ملي جرار. هب الشوق ما عاد لي بالغربة قعاد، شو مشتاق يرويني بريق الفخار. محلى الدار والديرة ونبع الفوار والزينات عن نبع ملي جرار. هب الشوق ما عاد لي بالغربة قعاد، شو مشتاق يرويني بريق الفخار. محلى الدار والديرة ونبع الفوار وشو مشتاق. يا زلمة فرشتنا. شو مشتاق. شو هاد؟ معقول لسه ما جهز؟ على فكرة أنا ما معي وقت، ضايل شهرين بس على عيد ميلاد سيمون. روحي هلأ صدعت. مرحبا مدام، كيفك؟ حابة أعمل لك undercut ولا دنبة ولا كعكة؟ على فكرة أنت فضحتني السنة الماضية لأنك زبالة وشغلك زبالة، طلعتني شعنونة بعيد الميلاد. لا السنة هاي على ما أعتقد راح تكون أفضل وأحسن. على ما تعتقد؟ لسه بيقول لي على ما أعتقد. أنت عارف الحفلة قد إيه مكلفتني؟ 200,000 دولار يا بني آدم، وأنت بتقول لي أعتقد؟ لا إن شاء الله الأمور راح تصير على ما يرام. okay، راح أعطيك آخر فرصة. hey hey، شو going on؟ أهلا baby، وين كنت؟ كنت بصالون الشعر، سشورت شعر صدري. شو في هون؟ معقول ناسي؟ ناسي؟ إيش في هون؟ عيد ميلاد سيمون بعد شهرين. hey نسيت، forgot. hey عاد كنت محضر لك اليوم حفلة. شو هي؟ حفلة طلاقنا. عن جد baby؟ yeah. wow. لكن لا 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 لا، فرحتين مع بعض الناس بيحسدونا، بيسيبونا بالعين. لا خلينا نعمل عيد الميلاد وبنفرح بالطلاق بعدين. كان ضربنا عصفورين بحجر. hey no baby. okay. hey مرحبا استاذ ريمون. هلا. هدول 50,000 دعوة طبعت لك اياهم كلهم جاهزين لعيد الميلاد؟ yes. شو هذا رسمين جمع؟ هاي سنبلة استاذ. لا لا لا، غيري غيري كل هذا الحكي ورسمي سنبل. okay. هاي بابا، هاي ماما، hi guys، انا رجعت. سيمون سيمون، اوعى تحكوا له عيد ميلاده، اوعى تحكوا له عيد ميلاده، مفاجأة مفاجأة. احشرها. hi hi بابا، hi توني، ماما. بابا بابا، السيارة الجديدة بتطلع دخان، بدي تغير لي اياها بابا. بغير لك ابو ابوها، بجيب لك 100 سيارة. هي هي هي، مين هاي؟ ها نسيت اعرفكم عليها guys، هاي my girlfriend الجديدة لما حكيت لكم عنها. wow. انا ارضو حظك، الى انا ارضو هالشناعة اللي انت فيها وبحبوك على ايش ماني فاهم. اسمعي، هدول ال guys كل سنة ببلشوا يحضروا لي لعيد ميلادي اللي بعد شهرين، وانا بعمل حالي متفاجئ. هبايل هدول ال guys. يلا نطلع على الترس. اكيد. وين يا اخوي تطلع على الترس؟ بتحكي لي؟ خطي هي تنسانيش. روح تخيل. تنسانيش، اذا بتحتاجوا اي رجل مشعراني موجود. تنسانيش، الا انا حظك، الا انا ارضى حظك. bonjour. هدول للذوق، عندنا هاي تشيز كيك وهاي كرواسون وهاي فراولة. ال commande لو ça va. توني، بدي تعمل لي هيك قصة شعر لصدري، اشي مرتب لحفلة عيد الميلاد. بدي new look شعر صدر في الحفلة. راح اعمل لك قصة فوق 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 الخيال لشعر صدرك. بلكي ميشناه. بصير، فكرة رائعة. شوف المدام ورجع لي. يلا وراي. يلا مدام. hi بابا. هي هي هي، مالكم معجوقين هيك يا بابا؟ هي هي، يعني البلد هي هي. ولك مين هاي؟ هاي نونو my girlfriend الجديدة. ولك من وين بتجيب هالنونيات؟ هي يلا نروح على الترس. اكيد. يا زلمة اللي بتحكي، روح. تنسانيش. حل عني. هي مشنعك ومحلى حظك، من وين مصدر ونفسي اعرف. هي هي هي. يعطيك العافية استاذ. هي هاي اللحمة بلدي. المرة الماضية لحمتك في عيد الميلاد ما عجبتني، ما تجيب لي غنم بوكل اكياس، انت شايف كيس الشعر اللي طلع لي. okay؟ جيب لي free sugar zero calories. شو اسمك استاذ؟ جلال. ريمون. استاذ ريمون، انا عندي 100 راس بالجيم دائما ما بيطلعوا، كلهم zero calorie. okay اتركني شوي لانه تاع الصالون بدي يشتغل شوي في شعر صدري، بده يعمل لي جدايل. خلاص خلص خلص خلص، ما عجبني ما عجبني ما عجبني، ما تمسك شعري. مرة pony hair، مرة cut hair، مرة كعكة، ما تصيب شعري please. محكان. نعم. اتركك من مدام، بدي تعمل لي بولياج. شو يعني بلياج؟ يعني بدي تمييش خصل عريضة، بدي اطلع شعر صدري برا قميصي. good. بصير. هي هاي الصبية اللي بدها تعزف يوم عيد الميلاد. سمعينا عزفك زبالة، الله يسهل عليك. خلص بجيب عمرو دياب. عمرو دياب في العقبة. ايوه دائما بغني بالعقبة، غني له يوم بأمان. اسمعي بجيب king محمد منير صديقي، سهران انا وياه امبارح سهرة عريضة في مطعم هاشم. الليلة الليلة يا عيني يا عيني. لو شوي ازرق ازرق. اهلا مدام، thank you انكم جيتوا. اهلين، اهلا وسهلا. الطاقية حلوة عليك، راحت حسيتها. تسريحتك معي شو قصة شعرك حلوة. تسلم لي جماله. انا اهلا، طمنيني ايش؟ هدي. صحيح، كيف الاوضاع بالبيت؟ good؟ الحمد لله الحمد لله. اهلين اهلين. لسه مرتك موجودة ولا طلعت؟ لا صالحتك الحمد لله. هي هي اهلا. هي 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 هي، شو في هي عاد؟ شرفتونا. الحفلة. هي هي هي. سيمون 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 سيمون. surprise surprise. هي هي، ولكن انا ارضى حظك، من وين بتجيب هالايات؟ من وين مصدرك؟ اموت واعرف. ادعم ابوك في وحده. thank you بابا، thank you ماما، شكرا كثير شكرا كثير، عن جد فاجأتوني جد جد. I am shocked. عن جد؟ I am surprised. It's surprise. Yes, yes, yes. Yes, أنا انصدمت كثير. وجايبين لك عمرو دياب. عودوني عودوني عليك أحبك، عودوني عودوني عليك أحبك. هدول الهات إلي. ايه ادعم أبوك في ايه وحدة. أنت شايف الهي اللي عندي expired. ايه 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 ايه.